صوت معروف سعد يصدح في البلاد مناديا الشباب والنساء والرجال من كل المناطق والطوائف والفئات الاجتماعية، مناديا العمال والموظفين والحرفيين والمزارعين والتجار والطلاب والمعلمين وأصحاب المهن الحرة والمتعطلين عن العمل، مناديا هلموا إلى إدانة هذا النظام، هلموا إلى مساءلة أربابه ومحاسبتهم، هلموا إلى إطلاق حركة شعبية وطنية، هلموا إلى نضال جدي من أجل العدالة الاجتماعية والكرامة الإنسانية، هلموا إلى انتزاع حقوق الناس في الرعاية الصحية والتعليم والمسكن وفرص العمل وضمان الشيخوخة والإدارة الشفافة والكهرباء والماء والبيئة السليمة، هلموا إلى إسقاط دولة المزارع الطائفية والمحاسيب والأزلام، دولة السرقة والنهب والفساد، هلموا إلى التغيير إلى دولة المواطنة، إلى الدولة المدنية الحديثة العادلة. إنه نداء معروف سعد في ذكرى استشهاده، وحتما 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 سنلبي النداء. أيها الإخوة والأخوات، الأوضاع المزرية على كل الصعد السياسية والاقتصادية والمالية والاجتماعية والخدماتية تزكي الغضب والاحتجاج ومطلب التغيير، تغيير ميزان القوى لمصلحة الغالبية من أبناء الوطن بعد طول معاناة. المحبطون يقولون لا أمل، ولكن شهادة معروف سعد والأجيال الجديدة
تقول المستقبل لنا، سنبني دولتنا الوطنية الحديثة العادلة وفق إرادتنا وتطلعاتنا، وستسقط دولتكم دولة الأزمان الغابرة. 4 مليون سكان لبنان على مساحة صغيرة، عليهم 100 مليار دولار دين، ونص الموازنة فوائد الدين، وما في رعاية صحية، والتعليم المجاني مش متوفر لكل الطلاب، بطالة وهجرة شباب، ما في ضمانات اجتماعية شاملة ولا ضمان شيخوخة، الصناعة تعبانة، الزراعة بالويل، الأوضاع المعيشية مزرية، الكهرباء والمي تعرفوا قصتهم، الإدارة رشوة وفساد، نفايات لعبة المافيات، والطرقات والبنية التحتية وسدود مكلفة وخاوية لعبة إنماء مزعوم. هذا واقع البلد، وعلينا 100 مليار. من يجرؤ من كل من في السلطة أن يقول لشعب لبنان المنكوب كيف صرفت المليارات وأين ذهبت؟ والآن في زمن الحكومة الجديدة تحت رعاية سادر والبنك الدولي، زمن تحجيم القطاع العام وتقليص أدواره وخصخصة مؤسسات الدولة، زمن الشركات المحظية والتنقيب عن النفط والغاز وأبواب جديدة للسرقة والنهب، زمن النيل من مكتسبات الشعب اللبناني في أجوره وحقه في العمل وصناديقه الضامنة، زمن انعدام العدالة الضريبية والتوجه نحو مضاعفة الفواتير والرسوم وتخفيض التقديمات الصحية والاجتماعية وغيرها، زمن يطالب فيه الناس بشد الأحزمة والتقشف فوق التقشف، ما أنهم متقشفين خلقة يعني، ويحملون تبعات أزمة من صنع الحكومات المتعاقبة، زمن يقول أن أصحاب الثروات الكبرى خط أحمر، زمن دكة رخوة، زمن دكة رخوة في الاستدانة والإنفاق وصرف الأموال كما لا تصرف الدول العظمى، يوظف الآلاف من دون أي معايير، مستشارون ومرافقون ومحاسيب وتنفيعات وأنفاق وبزخ عشوائي ومواكب إمبراطورية وسفرات مطرزة بحاشية لزوم ما لا يلزم. طيب قشفوا انتوا شوي واعطوا هذا الشعب المعتر رسالة إيجابية. أيها الإخوة والأخوات، من صيدا انطلق معروف سعد، ومن أجل استقرار صيدا وازدهارها وتوفير الحياة الكريمة لأبنائها بذل كل الجهود وأنجز ما لا يستهان به مما يعرفه الجميع. ومن غير المقبول أن تتعرض صيدا اليوم لما تتعرض له من إهمال وتفرد. مشاكل المدينة وملفاتها المهمة عديدة، روائح النفايات وتلوث الشاطئ والبحر بالمجارير،
ركود في حركة الأسواق التجارية والمدن الصناعية. المستشفى الحكومي حالته مزرية، والمستشفى التركي مقفل منذ سنوات. البطالة وسط شباب صيدا من الأعلى في لبنان.